همسات رمضانية. سؤالنا اليوم إن شاء الله صيام الحامل والمرضع. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا رسول الله. في الشرع الإسلامي يجوز للمرأة اللي هي حامل أو اللي هي مرضع أنها تصوم في يوم رمضان، ولكن كذلك إذا خافت على نفسها أو خافت على من في بطنها أو خافت على الرضيع هنا يجوز لها أنها تفطر. هنا عندنا تفصيل، ولما نذكر المسائل هذه أكيد إذا أفطرت هنا يجب عليها بعد انقضاء شهر رمضان يجب عليها أنها تقضي ذلك اليوم، ولكن فما تفصيل ما بين الحامل وما بين المرضع. الحامل إذا خافت على نفسها أو على من في بطنها تفطر ولا حرج عليها ثم تقضي ذلك اليوم. أما المرضع فإذا خافت على نفسها لها أنها تفطر. إذا خافت على من في بطنها هنا تستأجر امرأة ترضع الصغير هذاك. إذا ما لقاتش أو إذا الصغير ما قبلش أنه يرضع من المرأة هذيك هنا تولي تفطر ولا حرج عليها، ولكن تطعم على كل يوم مد من غالب قوت البلد. أكيد هنا نذكر مسألة، إذا طبيب ثقة قال للحامل ولا قال للمرضع راه هنالك ضرر على صحتك أو على صحة الرضيع أو صحة من في بطنك، هنا لا يجوز لها، نعاود لا يجوز لها إنها تصوم. فإذا صامت هنا تولي واقعة في الحرام، لأنه هنا فما صحة، وبالتالي هذا والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم. ملتقانا إن شاء الله في الحلقة القادمة من همسات رمضانية. تقبل الله صيامكم وقيامكم وسائر الطاعات، اللهم آمين آمين يا رب العالمين.